الدنيا دي مفيش حاجة فيها بالساهل أبدا أبدا بجد. حتى كإحنا يعني اللي بنصور واللي بنعمل فيديوهات واللي اسمنا بناخد فلوس واحنا اصلا ما بناخدش حاجة يعني. الا قليل قوي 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 ليه؟ علشان انا طبعا طول الوقت انا عن نفسي هتكلم عن نفسي ماليش دعوه بحد. إيه، لان انا اغلب الوقت مش بصور، واغلب الوقت مشاهداتي مش قد كده. فاليوم بقى اللي انا بقرر ان انا اصور فيه، اللي هو بقى دي بقى الدربكه. يعني انا مثلا يوم ما هعمل اكل زي اللي انا عملتها لكم من شويه ونزلتها على القناه، مش هعمل كميه المواعين دي كلها. ليه؟ لان انا هبقى مع نفسي. لما هاجي استخدم نوع من انواع البهارات، هاخدها من البرطمان على الاكله. مش هضطر ان انا احطها في طبق، ومش هضطر ان انا اعمل مواعين كتير. وان انا مثلا في العادي ان انا اتابع بقى الاكله ومش عارفه ايه، وانا برضو بغسل المواعين علشان انا المواعين اتكومت عندي اكتر من اللازم. ف وقصاد ده، قصاد ده، انا هتكلم عن نفسي انا. يعني مش لاقيه ولا مشاهدات حلوه ولا حتى الفلوس. انا عاوزه اقول لكم ان انا بقالي سنتين اقسم بالله ما اخدت مليم من القناه. انا حرفيا القناه دي ما قبضتش منها غير 3 مرات بس، وحاجه لا تذكر. يعني اللي هو بقيمه $100 كل سنة ونص. يعني بصوا قد ايه اللي هو اصلا انا شغالة كده ببلاش ببلاش بجد. اه انا الموضوع ده انا حبيته، ولما بدأت فيه اللي هو لا كملي وان شاء الله خير وبإذن الله وبتاع. فبس للأسف يعني ما لقيتش ان هو راجع عليا بحاجة. عاوزة اقول لكم ان انا برضو وانا بصور الفيديو ده انا برضو بعاني وانا واقفة. اللي هو بحاطه الرينج لايت في المكان اللي المفروض انا اقف فيه وانا بغسل مواعين. وان انا طبعا بضحي ان انا هدومي تتبل علشان طبعا ايدي ما تبانش. يعني اللي هو برضو الواحد لازم يطلع بحشمته برضو ان هو يكون محترم وبأدبه بس. فحبيت ان انا اعمل الفيديو ده عشان اوريكم معاناة اي حد بيصور ومش لاقي، مش لاقي مش لاقي مردود من القناة. هو ده قصدي، يعني مش اللي هو لا انا مش لاقي اكل، لا الحمد لله الواحد بياكل كل يوم. مش لاقي مردود من القناة. قليل قوي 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 قوي. ف حتى يعني حتى انا الفيديوهات اللي هي الشورتس دي اللي هي القصيرة، بقيت افرح بيها قوي ان انا اول لما انزلها بتجيب لي الاف مش عارف ايه وكده. اللي هو الله مش عارف ايه. بس في نفس الوقت الفيديوهات القصيرة دي معلهاش لحد دلوقتي ربح. يعني هي بتنزل كده وخلاص معلهاش اي ارباح نهائي. هو الفيديو الكبير اللي زي كده هو اللي بيبقى عليه ربح. ف مش عارفة يعني بفكر كتير قوي ان انا ابطلها بقى وان انا اقعد يا بت بقى وبلاش وجع دماغ وبتاع. وفي نفس الوقت برضو كنت حابة قوي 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 ان القناة تغير من حياتي للأحسن. يعني زيها زي اي شغل، اي حد بيشتغل بيحب ان هو الشغل ده يرجع عليه بعائد حلو. وكمان بص برضو، يعني انا برضو وانا والمفروض ان انا وانا بغسل مواعين ان انا مش بحط المواعين هنا. لا انا الاطباق دي المفروض كنت بحطها فوق. بس علشان انا طبعا واقفه سودة ومش طايله وكده. ف بضطر ان انا ارمي كده وخلاص، ان هو يلا الحاجه دي اتغسلت اتشطفت، يلا ارمي. حتى والله يعني برضو متستهونوش باي حد بيصور. وفعلا فعلا اللي بيتعب بيلاقي. فانا مش عارفه انا هل انا مش بتعب. بس انا برضو في نفس الوقت شايفه ان انا بتعب. يعني انا مثلا لو عايزه اصور فيديو ومطبخي مش نضيف، بضطر لازم ان انا اخلي المطبخ ده على اكمل وجه زي ما بيقولوا، علشان يطلع بشكل حلو. الناس برضو مش مجبرة ان هي تشوف بيتك مكركب، او على الاقل المطبخ وتشوف المواعين بالمنظر ده. ومثلا ممكن مثلا يكون في صحون شكلها مش لطيف، يا مش عارف اكل ملزوق، اكل بايت، اكل مش عارف ايه. فالناس برضو من حقها، من حق المتابعين ان هم يشوفوا حاجة حلوة. مع ان في ناس بتتقبل ده عادي، يعني اللي هو ما احنا كلنا في بيوتنا كده وعادي يعني عادي. بس في ناس اللي هي ايه بتتريق. انا الحمد لله لحد دلوقتي ما جاليش اي تريقه، غير من فتره كبيره واحده قالت لي: دعين عليكي ان البيت بتاعك قديم.
وانا البيت بتاعي مش قديم ولا حاجه. يعني عاوزه اقول لكم ان في اهو، بص المواعين متكومه ازاي، ان في ان ورق يعني، ان البيت بتاعي من غير الكاميرا شكله احلى بكتير على فكره. بصوا الحاجه وقعت ازاي، شكله احلى بكتير والله العظيم ما بهزر. يعني اوقات اللي بيقول فعلا ان الكاميرا ظالمه الحاجه، اه صدقوا ده، صدقوا ده بجد. انا الحمد لله مبسوطه بحاجتي وبحياتي، وربنا يا رب يبارك لي فيها. ف يعني انا حتى اصلا من بداياتي على القناه عمري ما قلت لواحده حطي لايك، حطي مش عارف ايه، آه اللي هو بالله عليكي والكلام بالكلام المحايله ده، لا. اللي هو بقطع الفيديو وخلاص بقى، جاب مشاهده جايب ما جابش خلاص. هنا بقى وانا بتابع الاكل علشان نكمل التصوير، والحمد لله على كل حال. فان شاء الله ربنا انا ان شاء الله ثقتي في ربنا كبيره باذن الله، وان شاء الله القناة تكبر وتبقى احسن من كده. انا كده بقالي كام سنة تقريبا، 5 سنين، 5 سنين. و